الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كيفكم يا شباب؟ ان شاء الله اموركم بخير. والله نحن رايحين على الحديقة، جاهزين؟ جاهزين. ايه سقفوا له لبابا. روح عند ماما يلا. بابا كالعادة الجولف ما عم تشتغل، اشترينا بطارية وما عم تشتغل. كمان طيب نروح نرجع نبدلها. طلع شوف شوف بابا شلون ضب. لا بابا خليني هلا انزل نتفشى. يؤسفني يا بابا، بدك تنزل تدفش انت وخدوجة، ولكن لا تكن هم، حسبت حسابي وصفيتها بنزلة. يؤسفني يا بابا، بدك تنزل تدفش انت وخدوجة، ولكن لا تكن هم، حسبت حسابي وصفيتها بنزلة. يلا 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 يلا. الله الله، امشي امشي، يلا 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 يلا. لا تستعمل التليفون. تللم للم. بابا انا ما خرج اغني معكم، بس بعمل تللم للم. لا تستعمل التليفون بابا. بابا ما عم بسمع. بابا. هلا صحيح صحيح الجولف هنا ويا مدينة تللم للم. العالم. يا ما رحنا ويا مدينة تللم للم، كل العالم لفينا. هلا السيارة الجولف بتوصلنا كل العالم يا guys؟ Yes yes. Yes صحيح تشتغل دفش، بس يعني مثل الله بتوصلنا. Yes. هاي كمان عنا الشباب كمان جابوا سياراتهم. Yes. هاي سيارة لون ازرق. Yes yes yes. يلا نحن بساعة الجامعة، وهي نزلت دونيس في طريقنا على حديقة بستان القصر. ياي انا كنت بحبك. سفولو لماما سفولو، ما سفولو بصوت عالي كثير، بعدين بخاف وبخاف اسوي حادث. ما انتو يعني ارواح كمان، يعني بحبكم وامان. يعني نحن بننزل دونيس هلا، نوقف على الاشارة، الاشارة حمراء بابا، الاشارة حمراء بنوقف عليها. البرتقالية شو؟ ما لا إشارة. رهبة الاستعداد. استعداد يعني استعداد بعدها بسرعة. يلا يا بابا، هذا جسر القطار تبع الخيط، وقع الخيط. والله كمان ناوج على اليمين ونمسك زي جسر القطار، بركي بعد قطار بنشوفه يا بابا. وين شفتي خدوجة؟ انت شفتيه؟ وليش منزلين سياراتكم حاطينهم قدامي بابا؟ بركي زعلت الجولف وغارت. عم نتجه على اليمين في طريقنا على حديقة بستان القصر. شو رايكم نسوي جولة حولها من برا؟ موافقين يا guys؟ ما سمعت، موافقين يا guys؟ ايه وانا موافق. هون بابا على يميننا الإذاعة. خلي بابا برا، هاي نحن يلا عم نفتل حواليها. ما شاء الله. كبيرة. قل ما شاء الله يا بابا. قول ما شاء الله لا قوة إلا بالله. شو بنقول بابا لما بنلاقي شيء حلو بيعجبنا؟ ما شاء الله لا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. وإذا كان في شخص ندعو له بالبركة. يعني إذا شفني راكب سيارة حلوة ما تقول أبوه شو هالسيارة الحلوة، بجوز نصيب بعضنا بالعين، ما بصير، العين حق يا بابا. نقول ما شاء الله لا قوة إلا بالله، الله يبارك له. حطوا له like واشترك و subscribe. شكرا. صار بابا على يسارنا كل الحديقة، عم نسوي نحن الجولة حواليها. شوفوا شوفوا. هون بابا على يميننا بساتين، بستان القصر بيقولوا له منطقة البساتين. سرعات هون كثير حلوين. شوفوا الطبيعة. بابا هلا شوي مشينا بالسيارة، بسم الله ما شاء الله كل هالقد كبر الحديقة. شو اسمه هذا؟ جامع حذيفة. كثير تعرض للدمار وقت الثورة في بدايتها في حلب المعبر بستان القصر. كثير تعرض للدمار وقت الثورة في بدايتها في حلب المعبر بستان القصر. شي نهار يا guys نعمل رحلة استكشافية لحلب. شفتوها يا بابا؟ ايه. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلنا على الحديقة. لا تبعدوا لا تبعدوا عبودة. عبد الرحمن خليك قريب مني، ما تبعدوا حبايبي الأطفال، لا تبعدوا، خلي الفرحة تاخذكم وتبعدوا عن ماما وبابا وبعدين تضيعوا. مثل ما قلت لكم هذيك المرة لازم نحفظ رقم البابا أو الماما أو نتفق على مكان نلتقى فيه في لحظة إنه نكون ضعنا لا سمح. 2 3. سيارة عبودة الحمراء فازت. نرجع نعيد. بسم الله. والآن عندنا تحدي مين سيارته أسرع. يلا استعدوا. مين سيارته أسرع؟ خدوجة لعبد الرحمن ولا ساسو؟ جهزوا حالكم يا guys، جاهزين؟ 1 2 3 جو. مين سيارته أسرع؟ خدوجة صفوا لها. جاهزين؟ 1 2 3 جو. وخدوجة خدوجة خدوجة. أنا واحد أول. مين برأيكم فاز يا guys؟ أنا أول واحد. التحدي للمرة الأخيرة. جاهزين يا guys؟ بلش العد التنازلي. 3 2 1 جو. ساسو ساسو. التحدي الأخير، النتيجة الحاسمة. 1 2 3 جو. يا عبد الرحمن سيارته ربحت ولكن قلبت. نعيد مرة أخيرة. طبعا بعد ما الشباب حققوا تعادل، كل مين هدف هدف هدف. هلا المرة الأخيرة، المرة الحاسمة، على التنازل يا شباب. جاهزين؟ جاهزين للعد؟ نبلش عد؟ 3 2 1 جو. اوه ساسو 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 ساسو. ساسو ساسو عبودي انهزم. يا شباب تلعبوا تحدي مين الاسرع؟ ايه. هالمرة التحدي بدنا نشوف جري مين الاسرع. خليكم معنا يا guys. أجلنا السباق لأني ساسو عطشانة، بدنا نروح نطلع على المي. وين صارت المي؟ ما بعرف. عبد الرحمن بس شفتوا حنفية مي؟ قولوا لنا ايه؟ ايه بابا، ما في مي يا هون. يلا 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 يلا، برافو عبودي، برافو عبودي. ساسو ساسو، يلا ساسو. مين بده يفوز؟ مين بده يفوز؟ خدوجة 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 عبودي. الجولة الأولى ربح عبودي، بدنا نعمل جولة ثانية نشوف مين الأسرع. يلا 1 2 3. أسرع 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 أسرع. يلا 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 جو. الجولة الأخيرة، الجولة الأخيرة. يلا ساسو ساسو ساسو، وقفت ساسو. لكل حصان كبوة. عبودي يلا ساسو، يلا ساسو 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 مصابي. عبودي بعيد الشر عن قلبه. يلا وتأخرنا بالحديقة يا guys، خليكم جنبي ما تبعدوا عني. عبد الرحمن وينك انت بابا؟ هون. خدوجة ساسو وينك ساسو؟ ساسو ضعنا بالحديقة ما نعرف وين صفينا السيارة. شو بك ساسو؟ أخيرا وصلنا لسيارتنا الأمورة بطلة الدروب. ما شاء الله ما شاء الله على هذا الموتر، ما شاء الله على عودة إخواننا السعوديين. تحية لشعب السعودية، كل الشعوب العربية الإسلامية، والله سبحانه وتعالى ينصر أهلنا في غزة إن شاء الله. الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله. وهيك وصلنا لنهاية حلقتنا لهذا اليوم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.